السلام عليكم إخواني أخواتي في هذه النشرة الجوية الخاصة بأحوال الطقس بالمغرب. سنقدم لكم الحالة الجوية ابتداء من يوم غد الجمعة والأيام القادمة بإذن الله تعالى. فالمرجو مشاهدة الفيديو للأخير لمعرفة المدن والقرى المغربية المعنية بالتساقطات. أولا قبل البدء، إذا كنت أخي أختي تشاهدنا لأول مرة فلا تنسوا دعمنا بلايك واشتراك، جزاكم الله خير جزاء. بالنسبة ليوم الجمعة، كما تشاهدون إخواني أخواتي دخول منخفض أطلسي إلى بلادنا. أمطار بإذن الله حاضرة على طنجة، شرافات، تطوان ودلاو. أمطار مهمة على أصيلة، أخروب، شفشاون، العرائش، باب برد، القصر الكبير، عين بيضة. أمطار مهمة على بني فغلوم، وزان، للا ميمونة، مشرع بالقصيري، ونانا. أمطار حاضرة على دار الكداري، بن منصور، قرية با محمد، سيدي سليمان، القنيطرة. أمطار مهمة في تونات، تيسا، المسيلة، تمضيط، أكنول، قسيطة، بني بوعياش، ترقيس، إساقن، دار الكبداني، العروي، الناظور، مليليا المحتلة. أمطار مهمة على تازة، أولاد بوريمة، ود أمليل، أولاد عياد، تاهلة. أمطار بإذن الله على كل مفاس، مكناس، أيت بوبيدمان، دوار المصامدة، دار القداري، سيدي الطيب التابع ترابيا لمدينة القنيطرة، سيدي بقناد التابع لمدينة سلا، الرباط، سيدي علال، البحراوي، تيفلت، سهول، الخميسات، وكذلك المعازيز والرماني. أمطار حاضرة بحول الله تعالى على خميس سيدي يحيى، عين عودة، الصخيرات، بن سليمان، المحمدية، الدار البيضاء، بوسكورة، برشيد، البير جديد، أولاد عبو، الجديدة، وكذلك أولاد فريج، سيدي بعابد، الوالدية، البدوزة. أجواء مستقرة في كل من سيدي بنور وخميس الزمامرة. بالنسبة للأقاليم الجنوبية، أمطار حاضرة على كل من طنطان وقلميم وكذلك سمارة. بالنسبة لمساء يوم الجمعة، أمطار حاضرة بحول الله تعالى على السعيدية، أحفير، بركان، أكليم، زايو. أمطار متوقعة على العروي، الناظور، وعين بيضاء، بني فغلوم، تاونات، جرف الملحة، قرية با محمد. أمطار حاضرة على أونانا، لمسيلة، تيسا، واد أمليل، تاهلة، ولاد عياد، تازا، مغراوة. أمطار قوية في فاس، مكناس، دوار المصامدة، آية بوبيدمان، الحاجب، أقوراي، آية يدين. أمطار مهمة في الخميسات وكذلك بتيفلت. أمطار حاضرة على المعازيز، الرماني، والماس، أقوراي، وكذلك مولاي بوعزة. أمطار مهمة على أقلموس، مريرة، خنيفرة. ثلوج مهمة على قيقو، وكذلك أمطار على بخريس، القباب، زاوية الشيخ. أمطار بحول الله تعالى على بجعد، واتزم، قصب التادلة، الفقيه بن صالح، بن ملال، دار ولاد زيدوح، البروج، وويزغت. أمطار بإذن الله على أي تعتاب، الزلال، فم الجمعة، قلعة سراغنا العطاوية، وكذلك بدمنات. تساقطات ثلجية على مرتفعات كل من تونفيت، إميلشيل، زاوية أحنصال، تبانت، وأوكيمدن. أمطار بإذن الله تعالى على تحناوت، تمصلوحت، أمزميز، مراكش، وأيتورير. أمطار على أبادو، دمنات، تملالت، سيدي الزوين، شيشاوة، أمزوضة، إيمنتانوت، وكذلك بالنسبة لجنوب المملكة، أمطار بإذن الله على كل من قلميم، طنطان، والسمارة. بالنسبة ليوم السبت، أمطار حاضرة على الرباط، الرماني، وكذلك الخميسات، مكناس، فاس، تاهلة، تازة، زخات، مطرية على بن سليمان، تولوج على إفران بإذن الله، وسكورة، مداز. تساقطات ضعيفة إلى متوسطة على أصيلة وطنجة. أمطار في مساء السبت على شفشاون، باب برد، بني فغلوم، إساق، تونات. أمطار حاضرة على تيسا، تمضيط، تازة، ود أمليل، ولد عيال، وكذلك مغراوة. بالنسبة ليوم الأحد، أمطار حاضرة على تازة، تاهلة، قرية با محمد، فاس، ومكناس.
أمطار مهمة في الخميسات والماس، الرماني بن سليمان، وكذلك الرباط. تساقطات ثلجية مهمة على إفران، أجواء مستقرة في المناطق الجنوبية للمملكة. بالنسبة ليوم الاثنين والثلاثاء ستكون بحول الله إخواني أخواتي الأجواء مستقرة على جميع مناطق المملكة. كما تلاحظون اقتراب منخفض أطلسي على بلادنا يوم الأربعاء، سيدخل بإذن الله يوم الخميس. بالنسبة ليوم الخميس دخول أمطار على كل من الجديدة، الوالدية، آسفي، سيدي بن نور. أمطار حاضرة على اليوسفية، بن قرير، خميس، ولاد الحاج، وكذلك بالصويرة. بالنسبة ليوم الجمعة أجواء على العموم مستقرة مع تساقطات ثلجية على مرتفعات أوكيمدن وتبانت إيميلشيل. تساقطات متفرقة على كل من مولاي علي الشريف، مرزوقة، أرفود، وتازارين. تبقى كل هذه مجرد توقعات، ويبقى العلم لله. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.